السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اسعد الاحوال يا رب العالمين. زي ما انتوا شايفين كده الفيديو بتاع النهاردة كله بره البيت. النهاردة صحينا الصبح كده، قلنا ايه هناكل اكلة سمك، وحبينا نشتريها من مكان السمك، يعني من مكان الصيادين نفسهم. المكان ده اسمه عزبة البرج، موجود عندنا هنا في دمياط. ده قرية كلها صيادين ومراكب. هتشوفوا معايا دلوقتي المكان والسوق وكل حاجة. زي ما انتم شايفين كده احنا في الطريق. ده طريق راس البر، عزبة البرج البر التاني بتاع راس البر. فاحنا هنوصل راس البر وبعد كده هناخد معدية من جوه راس البر للبر التاني اللي هو اسمه قرية عزبة البرج. خليكم معايا، احنا كده لسه داخلين راس البر. طبعا الجو جميل جدا. احنا النهاردة يعني الجمعة، فكمان هنخش نصلي الجمعة. احنا كنا لسه قبل الصلاة، فدخلنا راس البر اتمشينا شوية وبعد كده هنروح نصلي الاول وبعد كده هندخل على سوق السمك. خليكم معايا ونكمل الفيديو سوا. هنا خلاص كان ميعاد الصلاة بدأ وطبعا الخطبة كانت شغالة، فدخلنا بقى ندور على ركنة جنب المسجد قريبة يعني، ودخلنا ده المسجد ده موجود في شارع 89 زي ما انتم عارفين. طبعا شوارع راس البر مترقمة. الشارع ده رقم 89. ده مسجد كبير في الشارع، موجود في الشارع. فهنا كانت الخطبة بقى شغالة وكده، ودخلنا صلينا وبعد كده دخلنا بقى ايه، دي المكان اللي احنا بنستنى فيه المعدية البر التاني. زي ما انتوا شايفين كده احنا كده في اتجاه مكاننا في راس البر. الناحية التانية دي اسمها عزبة البرج. هنعدلها بمعدية مركب كده هتاخدنا من الشط ده للشط ده. فاحنا كنا واقفين راكنين العربية قاعدين لسه جوه بنستنى المركب اللي هتعدينا الشط التاني. وطبعا زينا زي ناس كتير زي ما انتم شايفين كده، عربيات كتير راكنة بينزلوا ويروحوا السوق. طبعا هناك بنشوف اشكال سمك غريبة وعجيبة ممكن ما كنش بشوفها في سوق السمك بتاعنا الموجود في دمياط، لان يعني السمك ده بيجي من المراكب على طول على السوق بتاعهم، فمضمون ان السمك فيه طازة. وكمان زي ما قلت لكم بنشوف اشكال تانية كتير. دي لولو طبعا نزلت تلعب كده جنب المية وتجري وتاخد سيلفي ومعرفش ايه يعني. طبعا دي لولو. اسفة، دي المعدية اللي احنا هنروح عندها دلوقتي. سوري. المركب وصلت طبعا، جايبة ناس من الشاطئ التاني واحنا هنركب يودونا الشاطئ التاني. هي شغالة كده بتودي ناس وتجيب ناس. هنا الممشى ده معمول جديد بصراحة، شكله حلو وغير شكل المعدية. هنا احنا بقى كنا جوه المركبة وهتطلع بينا على الشاطئ التاني. زي ما انتم شايفين معايا كده الجو كان روعة يا جماعة، الجو كان تحفة. وانا بحب طبعا البحر والشمس، وانا بحب الجو ده قوي. يعني انا بحب خروجات بالنهار عن خروجات بالليل، ودي بالنسبة لي كانت فسحة. يعني انا مش متعودة ان انا انزل سوق، يعني انتوا عارفين احنا عندنا نظام مختلف شوية، هبقى احكي لكم عليه بعدين. هنا احنا دخلنا سوق السمك ده في قرية عزبة البرج. ده زوجي يا جماعة وده ابني، هما ماشيين قدامنا. طبعا هو زوجي اللي بيفهم في السمك، انا ما بعرفش فيه ولا في انواعه قد كده، فهو بقى اللي هيشتري لنا سمك وانا هتفرج بس. انا رايحة اتفرج.
انا رايحه اتفرج معاهم على السوق والسمك، لان يمكن انا ما رحتوش غير مره او اتنين في حياتي كلها، وكنت طبعا رايحه برضه اتفرج. يعني احنا عندنا هنا في دمياط يعني الرجاله هي اللي بتجيب حاجه البيت. يمكن في القاهره ومحافظات تانية الستات هي اللي بتمسك المصروف بتاع البيت. احنا بنمسك المصروف برضه، بس ما بننزلش نشتري حاجات البيت. الرجاله هما اللي بيجيبوا حاجه البيت، واحنا علينا نطبخ لهم ونجهز لهم الدنيا. زي ما انت شفتوا معايا كده انواع سمك كتير، سمك كبير وسمك صغير، جمبري والسبية وسمك كبيرة كده. انا مكنتش عارفة هي نوعها ايه، فعرفت انها اسمها لوت. يعني انا طبختها قبل كده بس انا ما بحفظش الاسامي. وفي المرجان وفي البربوني وفي حاجات كتير قوي، والسبية وفي الشكال. انا بحب الشكال يا جماعة عن الجمبري، يمكن هو كمان مش غالي يعني، بس انا بحبه. ليه بقى؟ هتشوفوا دلوقتي معايا الشكال هيظهر معايا في الفيديو، وحاجة كده شبه الجمبري، بس يعني ايه، معرفش، انا بحبه عن الجمبري المسلوق. يعني انا لما بجيب الشكال بحبه عن الجمبري المسلوق. هنا في انواع سمك برضو زي ما شفنا الصور وفي كاليماري، احنا رايحين النهارده نجيب جرانة، او اللي بيقولوا عليه بوري. في بوري وفي جرانة، وفي يعني هي شكل واحد بس اسماء يعني. وفي هنا الكابوريا الحجري اللي انا سألت عليها كانت ب80، وجنبيها الجمبري الكبير ده كان حجمه كبير، يمكن مش باين في التصوير قوي، كان ب200. الاسعار زي ما انتوا شايفين كده بقت نار. ده الشكال اللي انا بقول لكم عليه، ده انا بحبه في الشوي او السليق، بيبقى تحفه بصراحه، وبالذات لما بيكون مبطرخ زي ما بيقولوا، مليان كده، بيبقى حلو قوي. في حاجات كتير، والاسعار يعني كانت هنا او في سوق عزبة الورج بتبقى يعني اقل، مع انها غالية بس بتبقى اقل من اماكن تانية، لان انت بتجيبي من المصدر، يعني بتجيبي من الناس الصيادين نفسهم. زي ما انتوا شايفين هنا انا مصوره لكم السلحفة دي، او هم مسمينها ترسة، يعني هم بيقولوا عليها ترسة. احنا الناس العادية بيقولوا عليها سلحفة يعني، او الزحلفة سلحفة. لولو بتصحح لي. وهنا كنت بجيب سمك للطبيخ. طبعا احنا جبنا بوري للشوي، لان النهارده كنا هنعمل سمك مشوي، وجبنا معاه شبار مبطرخ كده. يعني مش عارفه اقول لكم والله، ده الشبار ده كان زمان وشحتوه كده، دلوقتي بقى بفلوس. يعني احنا جايبين بكيلو ب80 جنيه. انا عن نفسي ما بحبوش وما باكلوش، ما اعرفش ليه، هو انا مش بحبه، بس بحب الجرانة. فاحنا جبنا جرانة وجبنا شبار، ورحنا زي ما انتم شايفين كده عند الفرن المشوي، قاعدين نرقص عم السمك يتشوي. طبعا هنا كنا بقى رجعنا البيت، احنا كنا هنتغدى هناك، بس رجعنا قلنا لا، احنا عايزين نعمل رز بشعرية وكده وناكل في البيت، عشان زفارة وكده ما بحبش اكل زفارة في بره، يعني بره البيت. يعني بره البيت بيبقى اكل بقى ايه العادي، الساندوتشات، بيتزا، مش عارف ايه، الحاجات دي. انما زفارة يبقى في البيت بقى، نقعد بقى كده وناخد راحتنا مع شوية رز بشعرية وشوية مخلل، ونقعد بقى وايه وناكل السمك ونستمتع. صراحة السمك النهاردة كان طعمه روعة، لان السمك طازة زي ما انا قلت لكم، ومن مصدره على طول. فطبعا لا تلج ولا دخل ثلاجات ولا حاجة منه. يعني زي ما انتم شايفين كده عملت شوية شعرية، عملتهم كده. طبعا انا هعمل رز بالشعرية، بحبه قوي مع السمك، وعموما يعني احلى حاجة تعمل مع السمك المشوي الرز بالشعرية. هنا طبعا حمرت الشعرية كده، وحطيت لها المية بتاعت الهقد بتاع الرز والملح، وسبتها تغلي شوية على ما اكون ايه غسلت الرز زي ما انتم شايفين معايا كده، ولعت عليه وسبته. طبعا هبدأ بعد كده
اطلع السمك بقى من الكيس، وهو متبل في الفرن. يعني الفرن ده فيه افران بتتبل السمك، فهو جاي متبل. انا بس يعني ايه هعصر عليه ليمون كده وهقفل عليه بالكيس كده، عشان ايه كان سخن، وكان لسه سخن يعني معانا. فانا ايه عصرت عليه الليمون وقفلت عليه بالكيس. وطبعا عندنا الشبار ده عملت له تتبيله كده، لان يعني احنا ما بنملحش الجران غير بليمون وبهارات بس، يعني ملح شطه كده، يعني مش بنحط عليه حاجه تانية. انما الشبار بنعمل له تتبيله. انا هنا عامله له شويه ميه مع خل مع ليمون وكمون وفصين توم متقطعين كده، بيدولهم طعم جميل قوي. وطبعا لازم يتحط عليه الميه وهي سخنه عشان القشره بتاعته تبقى ايه تشيليها كده بسهوله. احنا مش جايبين كميه، يعني احنا جايبين الشبار ده لان محدش بيحبه في البيت عندي الا جوزي فانا هو جايب على قده. فزي ما انتم شايفين كده الفيديو بتاعنا خلص. يا رب يكون عجبكم، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.